تفاديت انني ندخل نلقى compte مبلوكي، تفاديت انني ندخل live ونلقاك قلتي لي قبل من ال live 5 دقائق بانني مريضه ما قداش ندوي، راني مريض عاد جيت من السبيطار، وندخل live نلقاك كاسه كتكركري حل فمك، الطاسه ديال العقل تتبان بحال ما كاين لا مرض لا والو. وتفاديت انني ندعمك ونكبر بك وما شفتينيش كاع، درتي راسك صمتيني وكتشوفي فيا وواحد اخر يدخل وتقولي له اهلا اهلا اهلا. وتفاديت انك نعيط لك وتقولي لي انا عيانه عاوتاني ما قادراش ندوي، وندخل ونلقاك في guest كتكركري طاس العقل عاوتاني تتبان. ودخلت ودعمتك قدام الناس والله فتا هما عندي عاوتاني واحد مرة واحدة اخرى بانني في جنبك. الله يرضي عليك، الله يكملك بعقلك. وبانني معاك وبانني في جنبك، الله اعلم شنو تيقولوا لك، الله اعلم شكون اللي مهددك، الله اعلم شكون اللي تيقول لك ما تهضريش. قلت ماشي مشكل، انا في جنبك. ودخلت دعمتك عاوتاني ودخلت لعندك كتبت لك وقلت لهم غنمشي في حالي غنهبط. هبطتي. شنو درت انا؟ تفاديت هادشي كله، حيدت جوج كونطات حيدتو، قلت باش ما نبقاش نشوف هاد التباريش، خلي الله يحسن العوان، شكون اللي مدورها، شكون اللي تيقول ليها، شكون الله اعلم. اجي نحيد. انت مول العقل. حيدت الكونطات. وكان قال لك في الصباح يلاه جيت الصباح بكري حليت live، حليت live ورجعت ال compte. علاش؟ حيت لقيت بان الناس صيفطوا لي live ديال مرتك دخلات عند ناس اللي تيسبوها وتهكموا عليها بالفساد وقالوا لها انت فاسدة وانا كندافع عليها وداعي ديك الناس انا، ودخلت لعندهم. هادشي كله باش يتعاطف معاك بنادم على وديت مسابقة ولا على وديت j'aime ولا وديت like، ولا الراجل المغربي كيتبهدل ولا الراجل المغربي تيتهان في حقه بسبب application. غتدخلي وغادي تدخل معاك وحده ال live هو عندي نحطو لكم، انا نحطو، انا نحق نسجل ال live نتفرج فيه، عجبني بغيت نحطو. طلعت وحده من الاصدقاء ديالو وعندي screenshot ديال المصممه ديالها داخله عندي التصميم ديالها كتسب هذيك مولات ال live، والبارح مع 3 الليل داخله كتبكي على مولات ال live. بغيت نفهم التناقض وبغيت نفهم هذا النفاق. هذه مصممه ديال شيماء صديق اللي كتهضر معاها في الخاص، وعندي même conversation هي وياها كيهضروا في الخاص، الاصدقاء قراب ومعايا même. كيف يعقل انك تدخلي تحطي تصميم وتسبي واحد السيدة وانت داخله عندها مع 3 الليل تتبكي عليها وكتوسلي ليها؟ اذا فهم، بغيت نفهم التناقض، يشرحوا لي شي واحد يقول لي هذا شنو سميتو، هادشي شنو سميتو، يطلعوا يقولوا لي هادشي شنو سميتو. كيف يعقل الجيش ديالك على قدهم متفاهمين على موضوع واحد بانكم تدخلوا وديروا متحمره عند ناس اللي تيسبوكم في العرض وسبوا لك الام ديالك، سبوا لك كوزينتك فين طيبتي وفين كبراتك امك مسكينه، وسبوا لك الشرف ديالك بانك انت كديري في الخارج وكديري، وطلعت انا كندافع عليك. كيف يعقل تدخلي عند الناس وغير طلعتي live وهضرتي بوحدك نقولوا مسكينه معصبة الله يحسن عوان سمعت شي هضره ما عجبتهاش. كيف يعقل تدخلي عند هاد الناس انت مشرفة ومشرفه وداعمه ومصممه ومجموعين وكتقولوا لا ماشي هي، وال conversation بيناتكم. ها انا نحطك دابا دليل، انت دليل نحطو لك دليل انا على بيت الاسم ديالها. كيف يعقل ان هذه من المصممات وكتبكي على واحد الانسانة اللي مصممه عليها فيديو كتسبها؟ اي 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 هذه مصممه من المصممات ديال الزوجة ديالي اللي هي صديقه ديالها. كيف يعقل انت صممتي عليها فيديو قبل ب3 ايام سبيتيها ودايره عليها تصميم ومطلعه عليها الهضرة ودخلت تبكي عندها دابا؟ انا نكمل معاك الموضوع. بغيت غير تشرحي لي الا عندك شي فكرة انا ونكمل معاك الموضوع. حتى انا ما يعني ما فهمتش. voilà. ولكن شوف، تنقولوا حنا المثل المغربي يا ولدي، اللي غلب يعف، والمولى عز وجل. شوف انا غير انا العافية على الناس تقدر تعفو انت يا خويا ولدي، الله يرضي عليك. سمعني يا اشرف، انتم باقيين يلاه في بداية المشوار، وبحكم هاد ال social media وهذه يعني انا ما تنفهمش انا في هذا الشيء بزاف. يعني انت مادام بغيتي البان النهار الاول عرفتيها تدير تيك توك وداك الشيء وتطلع وداك الشيء، وهي البنت دريويشه الحق ولله، من نهار شفناها والبنت هكاك دريويشه ما تبدلش. شدها في يدي. معايا، سمعي، كانت معايا البنت زوينين غادي دوزنا السعادة اللي شد بيديها، ما تابوندونيش من الاول، ما تابوندونيش، شد في يديها، ما خصكش دابا تطلقها. abandonner دابا. وراه دابا انت ما عارفش دابا العلم لله، انت بعيد عليها دابا ياك، رجعتي لبلجيكا بعيد دابا، ما عارفش دابا شيماء اشنو عندها. abandonné. اي طرية طرية وكون فهمتي، خليك عاقل الله يرضي عليك. انا عاقل. شوف انا ما مشيت محكمه، ما مشيت تعديت على مرتي، ما دويت في مرتي خايب، كنطلع كندافع. بغيت لك السر، ما تهضرش شي حاجة اصلا. عكست بنادم قال لي نهجم على، قلت له ما تهجمش على مرتي، ما عندكش الحق تهضر عليها. بارك الله باركك، بارك الله فيك، خليك ولدي انت راجل تبارك الله عليك. عاود داك السيدة في live تهكموا عليا الناس بسبابها، تعايرت بسبابها، تاتاكيت بسبابها، وتندافع عليها بسبابها. الله تيشوف كل شيء، سيد السميع العليم ان شاء الله يكون الخير يا ربي. واحد السيدة كتطلع live ما محتاجاش، عندك live نقي زوين، ما محتاجاش تمشي عند وسخ، ما محتاجاش توسخي عند بنادم، ما محتاجاش تمشي تبقاي تبكي وطيحي الدل عليك مع بنادم، mais t'as pas besoin، ما محتاجاش. عندك مشكل معايا خليه في الخاص، دخلي فكيه معايا. انا كاع live هضري انت كاع عليا اللي درت شي حاجة خايبة، انا نتحمل المسؤولية. انا واعد واحد في live قلت لها ماك تبكي وانا فيا خوك وفيا باك وفيا واحد. اييه هادشي اللي سمعنا، هادشي اللي سمعنا، هادشي وما درت حتى شي حاجة. الله يحفظكم، الله يحفظكم، والله يسعدكم، والله يوفقكم، والله يجمع بيناتكم يا ربي، الله يجمعكم شملكم في اقرب وقت، والله يبعد عليكم شر الخلق. وزعماك الناس اللي تتبقى تتهضر، يعني سبحان الله في الاول تتهضر الناس اللي تسمع. علاش احنا مغاربة تتكون شي حاجة زوينة تنبغيو تنطيحوا ببعضياتنا؟ علاش؟ حنا المغاربة المغاربة علاش؟ علاش؟ هي جات كتبلوكياني اصلا، بغيتي خليني نقرا ال commentaire. الله يصلح بيناتكم يا ربي يا ربي، بجاه الواحد الاحد الصمد يا ربي. عندي بلوكيا انا الله صليت ومصحفي قدامي يا ربي يا ربي ان شاء الله يصلح بيناتكم. انا صيفط لها message ال compte ديالها ديال التيك توك ما بلوكي. الله يفرحكم ان شاء الله، وعرفتي والله ملي كنشوفكم كنفرح وتندعي معاكم ديك الدعيوه تا ولدي، يعني من قلبي الخالص. وبنتي هي اللي قالت لي ماما عرفتي شنو هو يا راه تفاق، تنقول لها شنو هذا الشيء. اختي خديجة عندك مع الناس اللي قرابين لها، سولي الناس اللي قرابين لها غيعطيوك شنو هي الحقيقة، راه عارفين كلشي. انا عارفين كلشي والله ما تنعرف هذا الشيء. انا حبيتكم لله هكايا، عجبتوني بحال هكايا وتبعت داكشي ديالكم خارجين مع بعضياتكم.